كرهتوا من اللحم والدجاج وراكم تحوسوا على وصفات اقتصادية وبنينه للعشاء ولا للفطور، تبعوا معايا هاد la recette. حكمت لهنا زوج حبات تاع الباذنجان، غسلتهم نشفتهم مليح ومن بعد قطعتهم دوائر كيما راهم موضح في الفيديو. نملح الباذنجان ديالي ومن بعد نسخن الزيت في المقله ونحط فيها مغرفه تاع الفرينة ولا المايزينا، هكا باش الباذنجان تاعي كي نقليه ما يشربليش كامل الزيت هذيك. نقلي الباذنجان من les deux côtés حتى يتحمر لي وياخذ une couleur dorée، نحيه نحطو papier absorbant نخليه يتشرب الزيت. وهذوك زوج حبات تاع الباذنجان راح يديروا لكم كمية لاباس بها. على هذه نحبها la recette هذه، اقتصادية وبنينه، تجي on dirait مخدومة باللحم وهي ما فيهاش كامل اللحم. هاي اللي كملت قليت كامل الباذنجان تاعي، حطيته يتشرب الزيت هذيك، malgré ما جاش شارب الزيت على خاطر هذيك l'astuce قلت لكم تاع المايزينا ولا الفرينة تخلي الباذنجان تاعكم ما يشربش الزيت. هنا كنت نخدم sauce tomate، رابي طوماطيش في المقله، نزيد نرابي عليها شوية تاع الثوم، نديرو تاني التوابل والملح. بالنسبة للتوابل ديروا فلفل الكحل ولا حبيتو العكري، هذا ما كان. انا درت فلفل ابيض، كان الفلفل الكحل تاعي خلاص لي. درت شوية تاع الزيت، طماطم مصبره، شوية تاع الحميصه اللي كنت شمختها وطيبتها، نخليهم يتقلاو، من بعد نمرقهم بالماء السخون ونخلي la sauce تاعي طيب. ومن بعد ما تغلي شوية نحط فيها هذاك الباذنجان اللي كنت قليته، نخليه يتجمر شوية ونطفي عليه. نزين le plat تاعي بالمعدنوس، وهذا هو le plat تاعي تاع اليوم، يجي بزاف بنين، هايل، خفيف ظريف، بزاف بنين. لازم تجربوه في هذا الصيف وتعطوني رايكم فيه.